هو حال فوزي لقجع الذي لم يجد في أرشيف بلده أي شعار يخرج به أمام العالم. قلنا في المخططات التلمسانية فراح يسرق تراثا ليس له، بل هو تراث جزائري خالص. C'est une culture. C'est une culture que le peuple algérien n'a pas. الكاف كشفت عن شعار كأس إفريقيا لعام 2025 المقامة بالمغرب. كودناها على والدي نمو. كودنا عليه لك الخطة غدا مزيان. نكنا والديه نكناه. شحال زوين هاد الزليج المغربي. والمستوحاة من الزليج الجزائري الذي يعلم كل العالم أنه رمز متعلق ببلدنا. C'est une culture. C'est une culture que le peuple algérien n'a pas. خلاص انا عييت قسما بالله غير عييت. المر في حياتي كامل تاع تصاميم الزليج الجزائري عقدني في روحي. كيف المروك هذا نروح انا يخرج لي يدي يزطم عليا هذا المروك هذا. كودناها على والدي نمو. كودنا عليه لك الخطة غدا مزيان. نكنا والديه نكناه. ويشوفوا أنه كاينة سفيساء موجودة بالزليج الجزائري محطوطة في اللوفر، قطعة محطوطة في اللوفر ومكتوب تحتها روجين تلمسان. صح. الجزائر. صح. C'est une culture. C'est une culture que le peuple algérien n'a pas. تراموا على التاريخ التونسي وتراموا على التاريخ المغربي ويحاولون أن يصنعوا بطولات مفقودة لم يصنعوها حتى في أرضهم. فالذي استعمرته فرنسا 132 سنة وهو ترزخ تحتها وهو حان رأسها وهو مستعبد منبطح، وبل جندت من أبنائهم من يقتلون في الجزائريين. ويأتي ليقول لنا أنه كان في تاريخه أبطال مثل يوسف بن تاشفين وأنهم أدخلوا الإسلام وفتحوا الأندلس، مع العلم أنه كان مجرد إيالة تركية لا قرار له في أي جزائري أن يتحدث، بل كانوا إما رقا أو غلمانا أو عبيدا للأتراك، وبعدها أصبحوا من الحركيين أو ممن يطبل أو نسميهم بأبناء الفرنسيين. الذي يريد أن يصنع تاريخا في الأندلس وهو يعلم جيدا أنه كان مجرد غلمانا عند العثمانيين، وآخر داياتهم كان دايا يسمى الداي حسين وهو منطقة أزمير في تركيا. فالقرار السياسي والعسكري والاقتصادي والمادي في كل تاريخ الجزائر لم يكن أبدا لأبناء الجزائر، وإنما كان للأتراك، وبعدها أصبح للفرنسيين، وإلى يومنا هذا ما زال للفرنسيين. حينما تحدث عن التاريخ أنا عدت مباشرة إلى الوزير السابق الجزائري نور الدين بوكروج الذي أوضح أن الجزائريين منذ الاستقلال أصبحوا هائمين في تاريخ الدول الشقيقة ويريدون صناعة تاريخ ووهم وانتصارات. القرن الرابع عشر أن القصر ده اللي عمله كان الجنود المرابطون المغاربة وهو موجود في تلمسان في الجزائر، لدرجة حتى أنه لما تم إعادة ترميمه في 2011 كان القرار من الرئيس الجزائري عبد العزيز بوتفليقة أن المغاربة هم اللي على إعادة ترميم هذا القصر. الله أكبر عليك! إيه الحلاوة دي؟ إيه الحلاوة دي؟ Les Marocains qui ont su préserver ce patrimoine. On va avoir des réticences. Là, on a ramené quelques pièces. Pour faire des recherches comme ça. فهاد الفيديو غادي نقول للجزائريين برافو عليهم. تقولوا لي علاش؟ كنقول لهم برافو عليهم. بعد ما حطينا حنا الشعار ديال كأس افريقيا 2025 الزليج المغربي بالفلسفه المغربيه اللي كتعرف مدينه فاس المغربيه وانتشرت في العالم، خرجوا هما كيقول لي الجزائري رئيس الحكومه، قنوات الرسميه وغير الرسميه، الشعب الجزائري، اي واحد مشهور وماشيين كاملين على يد واحد وعلى كذبه وحده، على كذبه وحده باش يحاربونا التراث ديالنا ياخذوه منا كاملين على يد واحد. واخا هما عارفين بان الزليج مغربي، عارفين بان مغربي بالادله بكل شيء، ولكن لا، المخطط ديال الدوله ديالهم قال لنا نسرقوا التراث المغربي ماشيين معاه. الشعب بالاذاعات بالعالم ما حد كيعارضهم، واخا هما مأكدين 100% بانه مغربي.